استغفر الله يا الله، انا كتلني جوع وضيم والاكل، حتى عطشت. هذا ريجي بس، وصار لي 4 ايام لا اكل لا شرب لا ماي ولا نوم. شلون هسه؟ لازم اسوي لي شيء وانجح بيه ويصير عندي فلوس واكل واشرب، يعني هسه ما عنده فلوس ما يسوى له نعال. لازم افكر انا. اي بس هي هاي، بس المجدة هسه ناجح بالعراق، لان هسه المجدة عندهم شيء على شيء ماكو، المجدة عندهم دارينه. لازم اسوي روح مجدي والم فلوس واصير بخير ان شاء الله. لا، خليني اروح اجيب هدومي اللي مشققه وامثل مجدي حتى احصل فلوس. والحمد لله، زين لبست هدومي المشققه. هسه خليني اقعد بمكان واجدي، هذا المكان خوش مكان مرغوب ركن. ثواب ابو عبد الله، ثواب ابو عبد الله، والله محتاج ومريض. ثواب ابو عبد الله. احمد الله والدي يعطينا 1500. احمد الله والدي. هذا 1000، اريدك تدعي لامي. انا بخدمتك، بس 1000 ما عندك منا بعد؟ والله ما عندي، بس هو هذا. يلا يلا، ان شاء الله اصير باحسن حال ان شاء الله. احمد الله والدي. ما على شوي شوي اجمحي ولا اطق براس العراقيين. للمال الله، الله يدعي ويحفظ ابوك وامك. للمال الله، للمال الله، للمال الله، للمال الله. ها خالد. هذا 1000. إيه. واريدك تدعي لامي. انا بخدمتك. للمال الله، ان شاء الله الله يرزق الجميع ان شاء الله. ابا لا، ما دام حصلت 2000 هذا هو، اروح اكل بيهن لين طقتني الجوعه كلش، وباكر 200,000 بار. انا علموا هذولي ما يعطوني فلوسي، اليوم انا اروح افرغ المخزن براسهم، انا اعلمهم. ابوي والله يودك بيتنا، احنا عندك كاميرات واشوف. ما دام هالفقر 200,000 ويم الشجرة، خلنا نسوي الشجرة مباركة واحصل بيها فلوس من راس الواجب. خلنا اجيب معداتي وعند واجب. ما دام علقت معداتي دخلنا صيحا ها ويجوني عالم. اطلبوا من ايدك ب1000 دينار، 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 اطلبوا من ايدك ب1000 دينار. هكذا الفريدك شاف اخوي. اي انت ظهرك انا وشافي. يلا هاي. خالد. الله يا. اطلبوا من ايدك ب1000 دينار، اطلبوا من ايدك ب1000 دينار. والله مشكلة، انا ابوي مريض. ها اخوي ابو عارف بيك خيرك. والله سالفة كلش طويلة، ابوي مريض وانا ما عندي فلوس اسوي له عملية. انا كان رحت الواحد عنده شجرة قال لي 1000، ها حق ضارب الشجرة، شو هسه اخوك شو ما بي؟ شنو هالكلام هذا؟ والله هسه روح شوف اخوي، هسه 24 ساعة يلعب طوبة، كان مفصلة زوجها. وين هسه تلقاه؟ هو هناك، تعال دليك عنه. اطلبوا من ايدك ب1000 دينار، اطلبوا من ايدك ب1000 دينار، من الشجرة المباركة. السلام عليكم. وعليكم السلام. شنو هاي اطلبوا من ايدك ب1000 دينار؟ اي اعمل، اطلبوا من ايدك من الشجرة المباركة، وشافيك. شلون بالله واذا ما شافاني؟ ما شافيك اعطيك فلوسك انا ارجعها. والله خير، انا ابوي ترى مريض، يعني هذا حتى مكانه. اي عادي. هاك هذا 1000، بس والله اذا ما شافيه الا شيء لا يسوي شيء. يشافي يشافي. يلا مشينا مشينا. هذا هو الشجرة، مو قالوا علي شاف ابوي وهاي، وابوي صار له شهرين نفس الحالة، وهذا يكذب. انا علمنا اذا ما اشيله هو والشجرة مالته ما اطلع حمر. اطلبوا من ايدك ب1000 دينار، اطلبوا من ايدك ب1000 دينار. السلام عليكم. وعليكم السلام. هسه انا اخوي مريض، حك روحي ويعطيني مراد؟ اي حك روحك ويعطيك مراد. خوش، هذا 1000. يعني هسه حك روحي؟ حك روحك. تعال، لا، لا، حك لا. روحي. لا، لا. أعطيني فلوسي. بس لا تطلب. قول لهم لا تشرب. قبل شهرين جيتك وقلت لك شاف ابوي. إيه. انت تاريك تكذب على العالم. لا ما تدري. وين اكو، انا ما اقتنعت بس لا اقنعني. يا. وين اكو شجرة تعطي مراك؟ تعطي هاي مباركة. اخذ دومك. أي. لا تسمع عنها. اي. يلا. هاي الكلاوات ماكو بس بالعراق. حسبي الله ونعم الوكيل.